يقول التطرف: لا يوجد في هذا العصر خليفة للمسلمين ولا إمام، والموجودون هم ملوك ورؤساء وليسوا أئمة ولا خلفاء. الرد: الخليفة كل من خلف غيره في تدبير الشأن العام للدولة، والإمام كل من ائتم به الناس في هذا التدبير، وهذا يشمل الجميع من حيث أصل المعنى، وإن اختلفت الأسماء وتفاوتت الكفاءات. والعبرة في الشريعة بالمعاني لا الألفاظ والمباني، ومن استتب له الأمر فهو أمير جماعته أيا كان اسمه ووصفه وحاله، إلا أن يعلن عن كفر صريح عليه برهان قوي من الشريعة يراه الجميع كذلك، ولا يختلف على أنه كفر أحد من أهل العلم والإيمان. حتى قال العلماء: إن أمر النبي صلى الله عليه وسلم أمته ألا تنازع الأمر أهله إلا أن ترى كفرا بواحا عندها من الله فيه برهان، هو عدم وجود أي تأويل لذلك. قال الحافظ ابن حجر في فتح الباري: ومقتضاه أنه لا يجوز الخروج عليهم ما دام فعلهم يحتمل التأويل. ثم إن الخطاب الشرعي المبيح للخروج في هذه الحالة جاء موجها للجميع، فلم يقل يرى بعضكم، بل قال إلا أن تروا، أن يجمع أهل الحل والعقد على ذلك. ثم مع هذا كله فلو حصل ذلك الكفر البواح الصريح الذي لا يقبل التأويل، فإن قواعد الترتيب بين المصالح والمفاسد لا بد من تطبيقها، ومنها عدم مواجهة السنة الكونية باختلال موازين القوى التي أمرت المسلمين في العهد المكي أن يكفوا أيديهم عن المواجهة 13 سنة، بالرغم من الظلم والاضطهاد والفتنة في دينهم بأشكال وألوان بشعة من الإهانة والتعذيب الوحشي. ولو جاز لأي جماعة الخروج برأيها الذي يخالفها فيه غيرها تحت أي ذريعة لما استتب الأمر، ولما صلحت الولايات، وكل سيزكي نفسه ويرى أنه الصواب والحق، وما سواه خطأ وباطل. ولا بأس بتعدد وتنوع الولايات وحكامها متى كان أمرها واقعا مفروضا أو استعصى تحقيق وحدتها. وقد أقر النبي صلى الله عليه وسلم النجاشي على ملكه وهو مستقل عن تدابير الدولة الإسلامية، كما أقر أهل العلم واقع تعدد الولايات الإسلامية مثل الخلافة الأموية في الأندلس، فقد كانت متزامنة مع الخلافة العباسية. وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم أمته أن يسددوا ويقاربوا، وليس وراء التشديد في هذا إلا الغلو والتمحل وحصول الفتن. وعلى فرض صحة طرح التطرف فيما يدعيه في شبهاته حول الخلافة والإمامة، فقد جاء في وصية نبينا صلى الله عليه وسلم لحذيفة حينما قال له: تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. فقال حذيفة: فإن لم يكن لهم جماعة ولا إمام فهل كان الرد النبوي جاهد الحكام أو أسس جماعة أنت قائدها فأنت من أصحابي؟ كلا، وإنما قال له الرسول صلى الله عليه وسلم: فاعتزل تلك الفرق كلها ولو أن تعض بأصل شجرة حتى يدركك الموت وأنت على ذلك. ورواية أبي داود: فإن لم تجد يومئذ خليفة فاهرب حتى تموت. ومن عجائب أمر التطرف أنه خالف الأمر النبوي الكريم عندما لم يعتزل الفرق التي يرى ضلالها، ولم يجد إماما ولا خليفة على مواصفات فهمه، بل وقع في المحذور فجازف بالمواجهة وعرض نفسه وغيره لخطر الاستئصال، وزاد في الضلالة بإنشاء فرقة جديدة يراها صوابا، فزادت الأمة فتنة ووبالا.